العبوس بينك تقول لنا اش لك هذا النهار. اليوم فقت مع 6 الصباح وتنطر ما تنسلي حتى واحد ما كاين في ال terrain الدريبه. كاين شي ناس يجمعوا الحوايج قال لك بيبيعوهم، جاتهم 10000 ريال في الموضوع. ما عمرني ما الزحام حتى ذاك النهار فاش ما طبعناش العشاء ما تينا البوطه جيبين بالثلاجه جاتني تقيا هذيك الخمسة تلاقيت عند خويا دري في الدار ولا عمر هذا دوك الجيران اللي عنده، لا عمر هذا داك السيد بات العروسة مسكين تيجرح داك الجميل تاقيت فوق ديك الطبلة بين شنو انا هز المقص ويحرقني في يدي في رجليا وحرقني في جبهتي وتحت شي حاجة في عيني. بقيت تنقلب هذيك 5 دراهم مع الصباح كنت غادي واحد العرس قلت لهم علاش فيه الدجاج، قالوا لي قلت لهم بالنقص 10 دراهم. يلاه علاش العرس تلقيناهم دايرين الشعبي والدقيقيه تتسناو واحد الباب في المدرسة، دقيقة تتسناو واحد الباب في المدرسة ما عاد شي واحد بايدير لهم شي فيلم ولا ما عاد. المهم تتسناو داك السيد حتى ديك الباب طلعت في بنادم تيجري جا هو الاول قال لي تحت فلوسي عاد من ديك الساعة نكملوا هذا الفيلم. هذا راه قديم، هذيك الصندالة جابت ليها عمتي من الخليج مقلوبة على وجهها فيه الحبوب وكيلقوا في الشعر الحماره رطاب. هذاك الدري اللي كاين عند خويا ودات لي مراتو واحد الدريه شحال زوينة ديك الحلوة حطوا لينا مع الخوخ يداوي يكون داوا راسو كيضرو، مشاو تيقلبوا على واحد الكاسكيطه الحديد كاين في.